كده فاضل لي اخر معلومه في الريليشن شيب، وهي معلومه البارتيسيبيشن. البارتيسيبيشن عكس الكارديناليتي، بتعبر لي عن مينيمم الريليشن شيبس اللي ممكن تحصل مع الانتيتي انستنسز دي. بعبر عنها ازاي؟ بماست او بماي. دبل لاين بتعبر عن ماست، وسنجل لاين بتعبر عن ماي. فهاجي اقول هل الامبلوي ده لازم يشتغل في ديبارتمنت ولا لا؟ لو لازم يبقى متعين على ديبارتمنت معينه، يبقى هحط هنا دبل لاين عشان تعبر عن الماست بتاعتي. participation دايما بتبقى معتمدة اكتر حاجة على البيزنس سيناريو بتاعك، فانت بتشوف البيزنس بتاعك بيسمح ان في موظف يتعين من غير ما يكون متعرف ايه الادارة اللي هيتعين عليها ولا لا، وعلى اساس كده بتقرر هي ماست ولا ماي. طب هل الديبارتمنت لازم يكون متعين فيها موظفين؟ مش شرط. انا ممكن اقول اني بفتح الديبارتمنت بتاعتي بس لسه ما حطيتش موظفين معينين، او لسه بعمل ريكروتمنت لموظفين، فما فيش حد لسه اتعين عليها. طيب هل الديبارتمنت بتاعتي must be managed؟ هقول ان انا لما بعرف ديبارتمنت لازم اعرف المانجر بتاعها. طيب هل الامبلوي must manage a department؟ لا، لان لو انا قلت هنا في الريليشن شيب دي، لو انا في الناحيه دي قلت انها must، يبقى انا بقول ان كل الموظفين اللي عندي لازم يكونوا مانجر للديبارتمنتس، فهنا دي هتبقى البارتيسيبيشن بتاعها may. نيجي على الريليشن شيب بتاعه work on. هل كل الموظفين اللي عندي لازم يكونوا بيشتغلوا على مشاريع؟ انا عندي موظفين ممكن يبقى فيه security، ممكن يبقى فيه HR، ممكن يبقى فيه finance، فمش شرط يكونوا كلهم assigned على project. فالparticipation on this side هيبقى may. طيب البروجكت، هل كل البروجكتس بتاعتي لازم يكون بيشتغل فيها موظفين؟ I have two scenarios. لو انا بقول ان البروجكت بتاعي انا بدخل تندرز مثلا وباخد بروجكتس معينه، وبعدين بقرر مين الموظفين اللي هتشتغل في المشروع ده اوبشن، فساعتها هقول ان البارتيسيبيشن من هنا ماي، ودي غالبا هتبقى البيزنس كيس اللي احنا هنستخدمها. بس في اذر بيزنس كيس بتقول ان لو انا البروجكت بتاعي ده لازم لما اكسبت اي بروجكت وادخل البيانات بتاعته على السيستم اتليست هحط موظف واحد اللي هو هيكون البروجكت مانجر بتاعه، فساعتها البارتيسيبيشن من الناحيه دي لازم يبقى ماست. البيزنس سيناريو اللي احنا هنفولو ان هي ماي، فهقول ان البروجكت بتاعي ممكن اسجل البيانات بتاعته من غير ما يكون متسجل عليه موظفين، فالبارتيسيبيشن من الناحية دي may. الريليشن شيب بتاعت has اللي هي ما بين الامبلوي والديبندنت، هل كل الامبلويز لازم يكون ليهم ديبندنتس؟ لا، مش شرط، ده اوبشن للموظف ممكن يستخدمه وممكن لا. طب هل كل الديبندنتس لازم يكونوا تابعين لامبلويز؟ فالبارتيسيبيشن من هنا هيبقى دبل لاين، هيبقى must. احنا اصلا قلنا ان شرط من شروط الويك انتيتي ان وجودها يكون معتمد كليا على وجود انتيتي تانية، في الحالة دي بيبقى اسمها الاونر انتيتي بتاعتها. فالبارتيسيبيشن ما بين الويك انتيتي والاونر انتيتي بتاعتها لازم يكون must من ناحية الويك انتيتي. طيب supervise، employee بيسوبرفايز other employees. احنا فاكرين ان السايد بتاعت ال1 دي قلنا ان هي السايد بتاعت السوبرفايزر. هل الامبلويي اللي بيأكت as a supervisor ده، هل كل الامبلويز must act as a supervisor؟ لا، لان مش منطقي ان كل الشركة هتبقى supervisors. طيب السايد بتاعت الماني كانت بتعبر عن الامبلويز that are supervised. هل كل الامبلويز لازم يكون ليهم supervisors؟ هنا هقول ان البارتيسيبيشن may برضو. ليه may؟ لان انا لو افترضت ان كل الموظفين بتوعي لازم يكون ليهم supervisor، هاجي عند tip of the pyramid واعلى hired employee في الشركة عندي CEO او الدايركتور، ده شخص ملوش supervisor، فلو عندي واحد بس هيكسر الرول ما اقدرش اقول ساعتها ان البارتيسيبيشن must. والبارتيسيبيشن من الناحية دي كمان هيبقى may. عايزين نوضح البارتيسيبيشن بتاعت الريليشن شيب اللي هي own، فبقول هل الامبلوي must own a car؟ لا، فهتبقى البارتيسيبيشن من الناحية دي may. طيب وهل الكار must be owned by an employee؟ هتبقى لا برضه، وهحسبها من هنا may. طب ليه بقول ان الكار may be owned by an employee؟ عشان ده جراج بتاع الشركه بتاعتي، فعادي ان في عربيات تبقى ملك للشركه وفي عربيات تبقى بتاعه الموظفين، فعشان كده هسيب البارتيسيبيشن من الناحيه دي may. طيب بالنسبه للريليشن شيب اللي هي has ما بين الكونتراكت والامبلويي، هل الكونتراكت لازم يكون بتاع موظف معين؟ اكيد، فانا هقول ان هنا البارتيسيبيشن عندي must. وهل الامبلويي لازم يكون عنده كونتراكت؟ اكيد، فهحط من الناحيه دي كمان must. دبل لاين بيعبر عن الماست. فاضل عندي البارتيسيبيشن بتاع الترنري ريليشن شيب. البارتيسيبيشن بتاع الترنري ريليشن شيب مختلف شويه، ان انا لما بسال السؤال بحاول انفولف الثلاثه انتيتيز مع بعض، فبسال نفسي هل البروجكت لازم يكون فيه امبلويز بالسكيلز دي؟ لو يبقى انا هحط هنا البارتيسيبيشن بتاعي must، وهاجي هنا اقول هل السكيلز دي must be used by employees في project؟ فانا هنا هحط must. هل الامبلويز must use these skills in this project؟ فهحط من هنا كمان البارتيسيبيشن must. يبقى البارتيسيبيشن بتاع ternary relationship بتاعتي هنا must. كده انا عرفت الريليشن شيبس بتاعتي، وعرفت الديجري بتاع الريليشن شيبس بتاعتي، وحطيت الكارديناليتي ريشيو والبارتيسيبيشن بتاع كل واحده فيهم. فاضل عندنا معلومتين بس. اول معلومه بتقول ان الريليشن شيب اللي ما بين الاونر انتيتي والويك انتيتي بيبقى اسمها identifying relationship.
بميزها ازاي عن الريليشن شيبس التانية؟ ان انا بحطها في دبل لاين. في حاجة كمان، لو انا عندي معلومة تانية بتقول ان الموظف ده انا محتاجة تريس هو امتى بقى مانجر للديبارتمنت، فانا محتاجة اعرف الستارت ديت بتاع انه بيمانج الديبارتمنت دي. هل دي معلومة بتخص الامبلوي؟ لو بتخص الامبلوي وزودت اتريبيوت وسميته ستارت ديت ده هيبقى بيعبر عن الستارت ديت بتاع الموظف، فكده ده مش مظبوط هنا، ده مش مكانه هنا عند الموظف. طيب لو جيت قلت ان انا هحط الستارت ديت ده على الديبارتمنت، انا محتاجه تريس المعلومه، فلو قلت ان هحط الستارت ديت ده عند الديبارتمنت، ده معناه التاريخ اللي بدأت الاداره دي فيه، الستارت ديت بتاع الديبارتمنت نفسها، فبرضه هنا مكانه مش مظبوط. طيب الصح ان انا هحطه على الريليشن شيب ما بين الامبلويي والديبارتمنت اللي بتعبر عن ان الموظف بيدير الاداره. تيجي هنا اقول ان الامبلويي بيمانج الديبارتمنت، وهحط اتريبيوت على الريليشن هسميه ستارت ديت، فستارت ديت ده هنا هيبقى بيعبر عن التاريخ اللي بدأ فيه الموظف ده يدير الاداره دي. اوكي، في معلومة تانية برضو محتاجة ان انا اضيفها، انا بدي الموظفين بتوعي السالري بتاعهم في بارت بيزك وفي بارت بيست على عدد الساعات اللي اشتغلها الموظف في كل مشروع، فعندي معلومة النمبر اوف اورز اللي اشتغلها موظف في كل مشروع محتاجة ان انا اسجلها. اجان ما اقدرش اسجلها عند الامبلوي، ما اقدرش اسجلها عند البروجكت، انا محتاجه اسجلها على الريليشن شيب اللي ما بين الاثنين اللي بتعبر عن كل موظف شغال في انهي مشروع. فهاجي هنا اضيف اتريبيوت هسميه hours واحطه على الريليشن شيب اللي ما بين الامبلوي والبروجكت. كده نبقى خلصنا الكونسبشوال ديزاين بتاعنا، وده بقى شكل الانتيتي ريليشن شيب دايجرام اللي بوصل له في الاخر بيست على الريكويرمنتس بتاعه الكاستمر بتاعي.